في هاد لا فيديو ان شاء الله راح نشوفو كيفاش نديرو الجرد السنوي للمخزون ولا كيفاش نسيزيو الانفونتير بواسطة برنامج جيستكوم. كما نعرفو برنامج جيستكوم جاي مقسم اون سيستيم موديلر، يعني أشا فونت ستوك تريزوري، وبما أنو الجرد متعلق بالمخزون راح نلقاوه في ستوك. باش نفتحو الانفونتير نروحو ستوك، نكليكيو انفونتير، يفتح لنا لونغلي تاع لي زانفونتير، وكيما لي ليست في لي موديل كامل نلقاو لي فلتر دو ريشيرش الفوقا. نقدرو هنايا نريشيرشيو بار دات ولا بار ارتيكل. هنايا كيكون عندي بليزيور بون انفونتير نلقاو لا ليست تاع لي زانفونتير هنا، ولتحت منهم نلقاو ديتاي تاع لو بون سيليكسيوني في لا ليست، وتحتها كامل عندنا لي زوبيراسيون. باش نفتحو ان بون انفونتير جديد نروحو لتحت اجوتي، يفتح لنا ان بون انفونتير نلقى فيه المعلومات التالية. الفوق عندنا لا دات، ونقدرو موديفيو لا دات، لو كود دو بون اللي مدهولنا السيستم، لو كو اونيتير اون بي ام بي، والديبو رايحين نخدمو عليه. وهنا عندنا لا ليست تاع لي زارتيكل اللي نسيزيوهم في الانفونتير، وتحت عندنا لو مونطون انفونتير، مونطون تيوريك ولا ديفيرونس. مونطون انفونتير يعني القيمة تاع لي زارتيكل اللي نسيزيوهم في الانفونتير، لو مونطون تيوريك يعني المقابل تاعهم اللي مدهولنا السيستم، ولا ديفيرونس معناتها لو مونطون انفونتير ناقص مونطون تيوريك مدنا لا ديفيرونس. تحت عندنا لي زوبيراسيون. درك باش نبداو نسيزيو لي زارتيكل تاوعنا نجو هنايا اجوتي، ولا عندنا اف 2 راكورسي اف 2، خرجنا لا ليست تاع لي زارتيكل. توجور عندنا لي فلتر دو ريشيرش الفوقا، نقدرو نريشيرشيو لارتيكل بار ديزينياسيون ولا بار كود ولا بار ريفيرونس. كيما عندنا دوطر فلتر دو ريشيرش، كي نريشيرشي على الارتيكل تاعي ونسيليكسيونيه، دوبل كليك على الارتيكل يفتح لي لافيش هادية وين نلقى فيها المعلومات تاع الارتيكل، لو كود دو لا ديزينياسيون. هنايا ليكسبريسيون عندي وين سيزي لا كونتيتي، وعندي لو كو اونيتير وين سيزي لو كو. كيما عندي هنايا لا كونتيتي هي اللي مدهلنا السيستم، وعندنا البي ام بي والديرني بري داشا تاع الارتيكل. درك باش نبداو نسيزي لي كونتيتي تاع الارتيكل، توجور نجو هنايا اكسبريسيون، نسيزي لا كونتيتي، كي نكليكي هنايا على لا كونتيتي السيستم يدير لا كونتيتي موان لا كونتيتي ريال اللي مدنا لا ديفيرونس. هنايا عندنا لو كو اونيتير، مادام عندنا في لو بون لو كو اونيتير راهو بازون لا بار ديفون بي ام بي، تما هنايا لو كو اونيتير عندنا اون بي ام بي. نقدروا موديفيو لو كو اونيتير هنايا، كيما نقدروا نبدلو بلا فليش هادية لو كو اونيتير نهبطو لديرني بري داشا ولا لو بي ام بي. هنايا عندنا لو مونطون نتاع الارتيكل في الانفونتير. كي نكملو نديرو انسيري هكذا نتبع لي زارتيكل تاوعي كامل، دوبل كليك على الارتيكل، نجو هنايا اكسبريسيون. كاينه ملاحظه مهمه انه هنايا في لاكاز هادية نقدر نسيزي ان فورمول، يعني مثلا كي يكون عندي بليزيور اجون كل واحد يلونسي لي ان كونتيتي نقدر نسيزي بليزيور كونتيتي. عندي مثلا 10 زايد 5 زايد 3، كي نكليكي هنايا على لا كونتيتي يمد لي الطوطال. توجور ديما نفيريفي لو كو اونيتير وننسيري هكذا نتبع لي زارتيكل تاوعي كامل. عندي مثلا فورميل توجور، كليكي هنايا على لا كونتيتي مد لي الطوطال، فيريفي لو كو وننسيري هكذا نتبع لي زارتيكل تاوعي كامل. ليكسبريسيون ديما نسيزي فورميل مثلا، كليكي على لا كونتيتي مد لي الطوطال، فيريفي لو كو تاعي وننسيري لارتيكل في لو بون انفونتير.
هكذا كي نكمل لي زارتيكل تاوعي كامل نكيتي لا ليست ارتيكل، نجيو لوبو تاعنا نلقاو لا ليست تاع لي زارتيكل لي سيزيناهم في الانفونتير، كيما نلقاو قدامهم لي كونتيتي لي سيزيناهم، وهنايا لي كونتيتي لي كانوا عندنا من قبل، لي كونتيتي انفونتير ناقص لي كونتيتي تيوريك يعطينا لا ديفيرونس. عندنا هنايا لي كو لي سيزيناهم في الانفونتير، كيما عندنا هنايا لو مونطون وهو حاصل تاع عملية لي كونتيتي انفونتير فوا لي كو لي سيزيناهم يعطينا لو مونطون. لو مونطون تيوريك هو حاصل تاع عملية لي كونتيتي لي كانوا عندنا من قبل فوا لي كو لي سيزيناهم. عندنا لا ديفيرونس هي نتيجة عملية لو مونطون انفونتير ناقص لي مونطون تيوريك يعطينا لا ديفيرونس بيناتهم. عندنا هنايا لي ديبو لي كنا نخدمو عليهم، عندنا هنايا لي كونتيتي كيما سيزيناهم في لاكاز اكسبريسيون. كي نجيو لتحتا عندنا لو مونطون انفونتير هو حاصل تاع عملية لي كونتيتي لي سيزيناهم في الانفونتير فوا لي كو، ولو مونطون تيوريك هو حاصل تاع عملية لي كونتيتي لي كانوا عندنا من قبل فوا لي كو لي سيزيناهم في الانفونتير. عندنا المونطون انفونتير ناقص مونطون تيوريك يعطينا لا ديفيرونس. عندي هنايا اون نوت نقدر نسيزي اون نوت في الانفونتير، كيما عندي لي زوبيراسيون تحتا نقدر ناجوتي ولا نسوبريمي ولا موديفي ان ارتيكل. كي نكمل نروجستري لو بون عندي لا فيش دو ستوك باش نكونسلتي ليستوريك تاع الارتيكل، وعندي هنايا البوطون تاع لا ريشيرش. كاينه ملاحظه مهمه هنايا باش ندير لا ريشيرش في لو بون الفو توجور بوزيسيوني الفوق في لو بروميي ارتيكل، ومن بعد نكليكي على البوطون ريشيرشي، نقدر ريشيرشي بار كود ولا بار ريفيرونس ولا بار ديزينياسيون دارتيكل. كي نكمل الانفونتير تاعي لو بون تاعي ندير انريجستري. دركا رانا كرينا ان بون انفونتير جديد. عندنا هنايا لا دات وين وقتاش بدينا الانفونتير، لو كود تاع لو بون، لانديس تاع لا فاليداسيون، هنايا لو مونطون تاع لو بون في المونطون انفونتير، القيمة تاع اللي سيزيناها في الانفونتير، والمقابل تاعها في السيستم اللي مدهولنا السيستم، ولا ديفيرونس بيناتهم. لو بون كي ما يكونش فاليدي نقدر توجور ندخلو موديفي، سوا ناجوتي ان ارتيكل ولا موديفي ان كونتيتي. ولا موديفي ان كونتيتي في لي زارتيكل اللي سيزيتهم قبل، نزيد ولا نقص. توجور كي نكمل نونجستري البون انفونتير تاعي عندي هنايا الديتاي تاع البون تحتا، توجور نلقاو نفس المعلومات اللي سيزن لقيناهم في البون. عندنا لا كونتيتي اللي سيزتها في الانفونتير ولا كونتيتي تيوريك اللي مدهولنا السيستم ولا ديفيرونس بيناتهم. توجور نلقاو لو كو يونيتير، المونطون انفونتير اللي القيمة تاع لي زارتيكل اللي سيزيناهم في الانفونتير والمقابل تاعها اللي مدهولنا السيستم، والمونطون انفونتير ناقص مونطون تيوريك يمدلنا لا ديفيرونس بيناتهم. لي كونتيتي اللي سيزيناهم في لاكاز اكسبريسيون نلقاوهم كيما مسيزين، ولي ديبو اللي نخدمنا عليه. هنايا عندنا لي زارتيكل اللي سيزيناهم في الانفونتير مدينا لهم لو كو ولي كونتيتي. هنايا عندنا لي زارتيكل اللي ما دخلوش في الانفونتير اللي ما تسيزاوش في الانفونتير، كي نفاليدي لو بون انفونتير السيستم راح يمد لهم لي كونتيتي اي لو كو زيرو. كي نكمل بالانفونتير تاعي توجور نجي فاليدي نكونفيرمي لا فاليداسيون وي. هنايا في لابلاك مات راجور لو بي ام بي، كي نكليكي وي معناتها راني نقول السيستم عاود كالكولي لو بي ام بي تاع لي زارتيكل كامل وديرو اجور. يعني كي يكون عندي ارتيكل سيزيتو في الانفونتير بقيمة معينة
والنهار تاع لا فاليداسيون تبدلت القيمه، تبدل لو بي ام بي تاع الارتيكل، كي ندير وي معناتها راح يرفد لي لو ديرني بي ام بي. مي كي ندير نو راه نقول سيستم غاردي لي كو لي سيزيتهم في الانفونتير. هنا بلا فاليداسيون تاع لو بون انفونتير نكونو رانا كملنا لا سيزي تاع الانفونتير تاعنا، وهذا هو لو بون تاعنا اللي فيه لا دات وقتاش بدينا الانفونتير، لو كود تاع لو بون، لانديس تاع لا فاليداسيون تاع دو بون. عندنا هنايا كيما قلنا من قبل لو مونطون انفونتير هو حاصل عملية لي كونتيتي فوا لي كو لي سيزيناهم في الانفونتير. لو مونطون تيوريك كيما قلنا هو حاصل عملية لي كونتيتي اللي كانوا عندنا من قبل في السيستم فوا لي كو لي سيزيناهم في الانفونتير. ولا ديفيرونس هو حاصل عملية لو مونطون انفونتير ناقص لو مونطون تيوريك. كيما توجور عندنا دي زوبيراسيون تحت نقدرو نيكسبورتيو الانفونتير تاعنا فار اكسل، كيما نقدرو نمبريميوه. ديما نقدرو كذلك نديفاليدي الانفونتير بور لي موديفيكاسيون كيما عندنا دوطر اوبيراسيون. هكذا نكونو رانا كملنا شرح طريقة العمل الجرد السنوي بواسطة لوجيسيال جست كوم. ان شاء الله في فيديوهات اخرى راح نشوفو كيفاش نديرو الانفونتير كي يكون عندنا في حالة ما يكون عندنا بليزيور ديبو ولا يكون عندنا بليزيور بون انفونتير. نتمنى لكل عملائنا التوفيق والنجاح بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.